لا تدقمو علم العقيدة. ليش؟ علم العقيدة رأس المال سلهون. عقيدة كتبلاش كلهم نقل تبلاش. انتهى نبي عليه الصلاة والسلام كصلاة بفيت كزكاة بفيت قرآن كما قرأت بفيت من النوم أسقدموا يستمروا صحابة وتشاچون علم التوحيد الله تبارك وتعالى أكال እንዳልሆነ በቦታ እንደማይገለጽ በአቅጣጫ እንደማይገለጽ የአላሁ ተዓላ የድ ይሄ እጅ እንዳልሆነ የአላሁ ተዓላ ኑዙል ከቦታ ወደ ሌላ ቦታ መውረድ እንዳልሆነ የሐቂቃ ኑዙል እንዳልሆነ الرحمن على العرش استوى مقامت مالت እንዳልሆነ أجمع على هذا كل علماء أهل السنة من لدن النبي عليه الصلاة والسلام إلى يومنا هذا إيه إجماع نوم ولا تلتفت أيوة إلى من يقول من هنا ومن ها هنا الله تكمتوا المالة يملهن أتسمعوا ليش؟ إيه خطأ سلامه تككل أيد اللم الله بمكامت يقلت يا أخي قبل وجود العرش الله نبر يدلني عرش كما افتروا بفيت الله نبرم عندنا قال لما نور يجد بوتا لا يمنور اللبت كتباله بوتا ساينور بفيت انديت نبر تاريا أليس هو كان موجودا النزي مشبهات من دليل قالوا كيف يعقل هذا يلالو كيف تعقل كيف يعقل يهونا نجر يا لبوتا يا لاقطاچا لايم تاچم كغرام كقنيم كوالام كفيتم يلم بلا كيف تتصور نحن ما قلنا تصوره لا يتصور هذا هي متصور አይደለም ነገር معقول ነው العقل يقبله مغنياته نبي عليه الصلاة والسلام من دنيالوت كان الله ولم يكن شيء غيره شيء نكرانه ومعرفانه ولم يكن لم نفينا وإثباتنا النكرة في سياق النفي تفيد العموم من النجر ساينور الله بتشاو نبر رسول عليه الصلاة والسلام صح يعني لا عرش ولا مكان ولا فوق ولا تحت الله قل نبر بأزل منم ساينور عرش ساينور سماياتوش ساينور كرسي ساينور مدر سات نور بهيت الله نبره إذا العقل يقبل يا أخي أن يكون شيء موجودا بلا مكان بدليل هذا الحديث وهذا الحديث من رواه البخاري أين؟ في صحيح البخاري وهل يحذفون هذا؟ والله قد يحذفونه ابن تيمية من دارسة قال لك سلزي حديث كان الله ولم يكن شيء غيره يم الحديث صحيح يدلم هي يدلم تذكروا إلى الله ليش؟ كعقيدة وقال سلم بقالتنا الرواية الصحيحة يقول هي التي تقول كان الله ولم يكن شيء قبله ملونا ونجي ولم يكن شيء غيره ولم يكن شيء معه ملو ليش صحيح يدلم إلى من إلى الإمام خاتمة الحفاظ أهو لي دقيقة من زمان خاتمة الحفاظ ابن حجر العسقلاني رضي الله عنه